السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة الأهلي القادمة مع سانت جورجيا الأثيوبي في إياب دور ال 32 من بطولة دوري أبطال أفريقيا لموسم 2023-2024 والقنوات الناقلة. وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. بعد فوز فريق الأهلي على فريق سانت جورجيا الأثيوبي في المباراة السابقة بنتيجة 3 أهداف مقابل لا شيء في المباراة التي جمعت بينهم في إطار مواجهات ذهاب دور ال 32 من بطولة دوري أبطال أفريقيا لموسم 2023-2024. وسجل أهداف الأهلي في هذه المباراة الهدف الأول والثاني عن طريق اللاعب حسين الشحات، والهدف الثالث عن طريق اللاعب أحمد عبد القادر. ويستعد فريق الأهلي بعد هذا الفوز لمواجهة فريق سانت جورجيا الأثيوبي في المباراة القادمة، وذلك في إطار مواجهات مباراة إياب دور ال 32 من بطولة دوري أبطال أفريقيا لموسم 2023-2024. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الجمعة الموافق 29 سبتمبر 2023 29/9/2023 في تمام الساعة 5 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر، 6 مساء بتوقيت السودان وليبيا وفلسطين، 7 مساء بتوقيت مصر والسعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 8 مساء بتوقيت الإمارات وعمان. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد القاهرة الدولي، وسوف تنقل هذه المباراة عبر قناة ON Time Sport 1 بصوت المعلق أيمن الكاشف. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.